السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة من كلنا بنطبخ مع زهرة. والنهاردة هقدم لكم البتنجان الرومي مع اللحمة المفرومة مع الصلصة والبطاطس المهروسة، وكمان هنزود عليهم الجبنة الموتزاريلا عشان يدينا في الآخر مزيج جميل قوي من أكلة جديدة. وإن شاء الله يا رب تعجبكم، وهتلاقوا في صندوق الوصف أكلات كتيرة ووصفات كتيرة قدمتها قبل كده، وهنشوف مع بعض دلوقتي المقادير بتاعت الوصفة بتاعتنا ونشوف هنعملها ازاي. يلا مع بعض، بسم الله. بسم الله، هنبدأ مع بعض المقادير. عندنا بطاطس مهروسة، وعندنا لحمة مفرومة، وعندنا هنعمل صلصة متسبكة معاهم، وفي الآخر هنحط عليهم كلهم موتزاريلا. اتفقنا؟ البطاطس المهروسة هنهرس البطاطس من حوالي 4 ل5 بطاطس على حسب الصينية، صينية صغيرة صينية كبيرة. البطاطس هنستعمل معاها شوية بقدونس، هنستخدم معاها ملح وفلفل، هنستخدم معاها كوباية فنجان. بصوا الفنجان صغير ازاي، فنجان لبن حليب، عشان احنا في السعودية اتقال حليب. هنستخدم معاها قطعة معلقة كبيرة يعني زبدة. ماشي، ده بالنسبة للبطاطس. بالنسبة للحمة المفرومة، نص كيلو لحمة مفرومة، هنحط عليه شوية بقسماط، هنحط عليه معلقتين زيت، هنحط التوابل ملح، فلفل اسمر، كمون، بابريكا. هنحط عليها كمان ايه شوية شطة للي عايز، والملح طبعا معلقة صغيرة من كل حاجة. الروزماري بقى نص معلقة روزماري ده للطاقة، للجهاز المناعة. حطوها على كل تتبيلة عندكم تنفع يتحط فيها روزماري. انا دايما بحط معلقتين صغيرين في نص كيلو لحمه المفرومه، معلقتين صغيرين ملح، والباقي كله معلقه. الروزماري لو هنستعمل زعتر هنستعمل اي حاجه نص معلقه، لان احنا محتاجين تك. احنا البقدونس هنستخدمه برضو مع اللحمه، البصل هنستخدمه برضو مع اللحمه، الفلفل هنستخدمه مع اللحمه، ممكن نستخدم فلفل كمان شطه معاه. بالنسبه للبتنجان هنقطعه ونحط فيه اللحمه، هنعمله بطريقه هنشوفها كده لذيذه. تعالوا مع بعض بقى. قلنا الطماطم والبطاطس والبتنجان والصلصه، معلقتين زيت، نص كيلو طماطم، هنستخدم معاهم برضو فلفل، نستخدم معاهم بصله مفرومه، نستخدم معاهم فصين توم. دي بالنسبه للصلصه. ونروح مع بعض بقى نشوف ده كله هنعمله ازاي ونحطه على بعضه ازاي والصينيه هتطلع ازاي. هنحضر اللحمه المفرومه دلوقتي. هنحط عليها البصل، فرمين بصل. هنحط بقى شويه ده هنسيبه للصلصه. هنحط عليها فصين توم، هنحط عليها كمان فلفل، طحنت الفلفل، فلفل احمر وشطه وفلفل رومي. هنحط عليها شويه بقدونس، وبرضه هنسيب باقي البقدونس للبطاطس. بهارات اللحمه، البقسماط، شويه زيت صغيرين، ونقلب.
كده اللحمه حطها على جنب. واحنا بنعملها نكون بنوصل البطاطس في نفس الوقت، ماشي، عشان نعمل كله في وقت واحد. البطاطس بقى الميه تغلي عندنا، نسلقها. هنحط شويه ملح وهنحط البطاطس. البطاطس هتاخد معانا من ربع لتلت ساعه قبل لما تستوي. نسيبها بقى ونروح نحضر حاجة الصلصة. ننقل بقى البطاطس على العين التانية ونعمل الصلصة هنا. نحط شوية الزيت بتوعنا وننزل البصل بعدين توم هننزل معلقة الطماطم الصلصة يعني. الطماطم هنحط الفلفل. احنا مش عايزين فلفل على فكرة، يعني كنا نحمره، لا مش عايزينه يتحمر، نحطه عشان يدي طعم في الصلصة. عندنا ملح، فلفل، كمون، بابريكا. ننزل دول الاول عشان احنا نسيطر على معلقة ملح بس. كله معلقة بس، ونسيبها تتسبك عبال لما كمان البطاطس تستوي. نروح بقى نقطع البتنجان، مش فاضل غير تقطيع البتنجان. هناخد البتنجان هنقطعه تقطيعه رفيعة جدا، والتقطيعة ما توصلش للاخر، ماشي، اتفقنا؟ يعني كده دي هنشيلها خالص. هنوصل كده، ما نوصلش للاخر، ما نقطعهاش للاخر. طبعا بستخدم الشطور، خلي باله انا بستخدمه عشان حامي. ما اقطعهاش للاخر، هسيب حته صغيره في الاخر ويبقى التقطيع رفيع كده عشان تديني زي المروحه. عشان انا هحشي اللحمه هنا وهنا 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 وهنا. نكمل تقطيع. دايما بنستخدم الشطور ده، نحطه صابعنا يبقى بعيد وننزل، ما نقطعش كده، لا، نحطه ونشوف صابعنا فين، لانه حامي جدا ممكن يتحرك من مكانه. واحنا بنستعمل الحاجات الحاميه دي او السكاكين الحاميه نخلي بالنا صابعنا فين والسكينه فين، مش نبقى شاطرين ودننا نعمل كده ومش مشكله. انا اول ما جبت الشطور اول استعمال لي كان هيعورني، والحمد لله. هنقطع باقي البتنجان كده وهنشوف هنعمل ايه المرحله الجايه. انا هنا قطعت 3 بتنجانات. هنقسمهم بقى، هنحاول نعمل علشان نحط فيهم اللحمه نحشيهم. نعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، ماشي. يبقى احنا ايه، نقسمهم بالعدل كده، ماشي، نشوف نصهم ايه ونقسمهم بالعدل. وهنقسم دي برضو كده بالنص. طبعا انا هنا محضره شويه ميه هحط فيها البتنجان لمده 10 دقايق عشان لو في مراره، لو في اي حاجه تطلع. وهحط عليها شويه ملح
هبلعها. الحركة دي تعملوها حتى مع البتنجان اللي بتحمروه، اي بتنجان لو في اي مرارة بتطلع هتلاقوا المية غمقت بعد كده. الحركة دي احسن ما تحطوه مثلا في وترشوه ملح وتسيبوه ينزل ميته بيغمق شوية. هنا مع المية مش هيغمق. ماشي، هما طلعوا بقى هصفيه واستخدمه عادي طبيعي. ماشي، هنا استوت اهي وهطلعها اصفيها بقى واهرسها. وكمان الصلصه استوت اهي، هقفل عليها اتسبكت. اروح بقى ايه اهرس البطاطس. هنا طلعنا البطاطس وصفيناها وهي سخنه لازم نهرسها. ماشي، هنحط طبعا اول حاجه الزبده عشان تسيح معلقه كبيره. يعني انا سايباها سايحه بره علشان معلقه كبيره كده عشان ما تتبنيش وانا بهرس البطاطس. طبعا احنا حطينا ملح واحنا بنسلق البطاطس ندوقها. انا دقتها لقيتها محتاجه شويه ملح صغيرين. فنجان اللبن بيديها طعم خطير. مع شويه الملح اللي احنا قلنا عليهم، منكترش، وشويه فلفل اسمر. ممكن نستخدم فلفل ابيض. انا دايما اقول لكم نستخدم فلفل ابيض وانا مش بستخدمه علشان مش بلاقيه كتير. ساعات اسال ومش الاقيه. فهو الحاجات الفاتحه كلها عايزه فلفل ابيض مش عايزه فلفل اسمر. هنبتدي بقى ايه نهرس، وبعد ما نخلص هرسه هنحط البقدونس. طبعا مش هينفع نحط البقدونس دلوقتي. خلصنا خلاص هرس، هنحط بقى البقدونس. طبعا في حاجات اختياريه انتوا ممكن تضيفوها وممكن مش تضيفوها. البقدونس ده اختياري. ممكن تزودوا بقى البطاطس زي ما انتوا عايزين توم احطوا، بس انا حاطه توم في الصلصه وتوم في اللحمه، مش محتاجه توم في البطاطس كمان. عايزين تزودوا اي حاجه بقى، لا احب الكمون يحطوا، يحب البابريكا يحطها، اللي عايز يزود حاجه يزودها. والاكل عموما انا بحب اخد المكونات الاساسيه واظبط الاكل زي ما انا عايزه، او زي ما اولادي بيحبوا، او زي ما جوزي بيحب. واشتغل. كل واحده تعمل كده. نروح بقى نعمل ايه؟ نحشي البتنجان. بعد ما نشفناه من الميه، طلعناه بعد 10 دقايق ونشفناه. هنبتدي نحشي لحمه. طبعا نقلبها تاني بقى لك معموله. ناخد بقى نحشي. بسم الله. نحشي على الطبق عشان ما تتقطعش منا. كده انا خلصت حشو البتنجان وهحطه في الصينيه بقى فوق البطاطس. ومعايا على الخطوه اللي بعديها ان شاء الله. هنشتغل ان شاء الله في رص الصينيه. اول حاجه هنحطها عندنا نقطه زيت، مش نقطه يعني حبه، لازم بيهم الصينيه كده. لو محتاجه نحط تاني شويه بقسماط. نحط بقى البطاطس.
دلوقتي بقى مرحلة حط الباذنجان. هنحط الصلصة تسبكها، انا في المرحلة دي بقى هحط الموتزاريلا على الوش. بعد ما خلصنا كده التغطية كلها هنكون فاتحين الفرن قبلها ب10 دقايق، وهنحطها في الفرن لمدة تلت ساعة من تحت أو نص ساعة، نخليها تسوي براحتها. بعد كده نطلعها فوق علشان نعمل الوش، وطبعا هنسويها على الرف اللي تحت الأول، بعد كده ندخلها على الشواية عشان الجبنة تسيح، عشان احنا عندنا البتنجان واللحمة لسه ما استووش، يستوي في نص ساعة. ولا عايز يقعدها شوية يقعدها نص ساعة، ساعة الا ربع. بس اهم حاجة لو الوش احمر يبقى هي كده استوت، حتى لو حطيناها في الرف الاسفل. ندخلها الفرن دلوقتي. درجة الحرارة انا عاملاها على 250 لاني انا بشتغل على الفرن الكهرباء، لكن لو في الفرن العادي هتبقى 180. يلا معانا ندخلها الفرن. بسم الله. هنحطها على الرف اللي تحت، سيبها بقى تستوي براحتها. الجبنه ساحت ما شاء الله، واحنا دلوقتي فاتحين الشوايه ما شاء الله. انا بحب المنظر التكتكه ده. الوش يحمر سنه بس وهنطلع الصينيه. بسم الله. نبتدي نقطع. حط دي بقدونس، ناخد احلى لقطة بعد التقطيع. جمال ما شاء الله.